اذا ها قعدنا من جديد وان شاء الله اليوم غادي نحاولوا نتخيطيو الشابيتر 3 في لو كور ديال الالكتروستاتيك. هي شابيتر جد مهمه وهي التيوريم دو غوس. الوغ بعد ما كنا تعرفنا في الفيديو اللي دازو على الميثود ديريكت ديال الكالكول، يعني انني نكالكولي الشون الكتروستاتيك ديريكتومون، سا فو دير او سي لانتيغرال دي او. دونك هذه الميثود ديريكت. دابا اليوم غادي نتعرفوا على الدوزيام ميثود بطريقه اخرى واللي هي تيوريم دو غوس. الوغ افون ما نعطيو يعني لا فورمول ديال تيوريم دو غوس، غادي نتعرفوا على واحد الحاجه مهمه غنحتاجوها في التيوريم اللي هو لو فلو دان شون دو فيكتور ا اترافير اون سيرفاس اس. الوغ الفلو مثلا غيتخيل معايا مزيان، انا غير باش نعرفوا شنو هو الفلو. مثلا عندي هنايا واحد لوفيرتور، هنايا شي فتحه كاين هنايا، وهنا جاي واحد لو كورون ديال الماء، الماء جاي هكا جاي بواحد الاخر. الوغ هنا شنو كيدير الماء يعني لو، شنو كيدير ترافيرس هاد لوفيرتور. الوغ هنا كنهضروا على ما يسمى لو فلو، بحال غادي نقول صبيب المياه، لو فلو ديال لو صافي. الوغ ملي كنهضر على لو فلو شنو كاين هنايا؟ كاين هنايا لو، ضروري خصني لو، مثلا غير مثال ديالنا. وهذه شنو هي؟ سيرفاس. الوغ ملي كنهضر على لو فلو ولا بدا خص تكون عندي واحد لا سيرفاس اللي كيترافيرسيها داك لو. الوغ او ليو ديال لو غادي نكتب ها هو لو فلو دان شون دو فيكتور ا. اذا دابا بلاصه لو غادي نكتبوا واحد الفيكتور سميتها ان شون دو فيكتور. ملي كنقول ان شون دو فيكتور سا فو دير عندي واحد لو فيكتور اللي كاينه في ليسباس شاك بوين. مثلا الفيكتور ا هي هذه نعاود رسمها، مثلا في هذا لو بوين، هذا لو بوين هذا الفيكتور ا داير هكا، ماشي كتسمعوا فهاد لو بوين الفيكتور ا داير هكا. منين دخلت هكا مثلا هنا هكا، هنا ممكن تكون هكا الى اخره. دونك هذا كيتسمى ان شون دو فيكتور. ان شون دو فيكتور هي واحد الفيكتور اللي كاينه في ليسباس واللي كتفاريا من بوين لبوين، كوم لو شون اش كنسميها لو شون الكتروستاتيك او. الوغ لو شون الكتروستاتيك او est un champ de vecteurs. C'est un champ de vecteurs parce qu'il لان لو شون كيتفاريا un point لواحد لو بوين واحد اخر في ليسباس. Ça veut dire dépend ديال لو بوين عنده علاقه بلو بوين M. C'est un champ de vecteurs. Alors كاين دو كا، كاين champ de vecteurs وكاين champ de scalar. المهم حنا كنهضروا دابا على لو champ de vecteurs واللي هو انا سميتو A. alors شنو هو لو فلو؟ شوفوا معايا مزيان. قبل ما نتعرف على لو فلو غادي نهضر على دو تيب ديال لي سيرفاس. غادي نهضروا في هذا لو كور هذا عندنا على دو تيب ديال لي سيرفاس. عندنا لي سيرفاس اللي كاينين اوفيرت ما غاديش نحتاجهم، غادي نهضر على لي سيرفاس فيرمي هما اللي غنحتاجهم في التيوريم ديال غوس. ملي كنقول سيرفاس اوفيرت شي واحد المساحه مفتوحه بحال هكا سيرفاس اوفيرت. ملي كنقول فيرمي هي واحد لا سيرفاس دايره بحال هكا، بحال نقولوا بحال شي كره مبلعه كتكون فيرمي. الوغ ملي كنقول فيرمي بحال هكا نديرو كره، مثال ديال كره هكا. الوغ لا سيرفاس فيرمي كتكون مبلعه لداخل منها. شنو كيكون عندها؟ كيكون عندها ان فوليوم. الوغ لا سيرفاس فيرمي كنقولوا ديليميت ان فوليوم فيني. هاي دونك لا سيرفاس فيرمي شنو كدير؟ انا كتبت هنا. دونك لي سير شنو كدير؟ ديليميت لي سيرفاس فيرمي ديليميت ان فوليوم فيني، يعني كيكون داخل منا واحد لو فوليوم فيني. الوغ هادو هما لي سيرفاس فيرمي. لي سيرفاس فيرمي بحال دابا قلنا صفار بحال الكره، الكره مبلعه. دونك شنو كاين اللي داخل من الكره؟ كاين واحد الفوليوم اللي هو فيني. الوغ داك الكره هكا كتسمى اون سيرفاس فيرمي. اوفرت كيكون مفتوحين بحال هكا. الوغ مزيان دابا حنا عرفنا هادي. دونك شوف غادي ناخد دو كا، غادي نرجع ناخد لا سيرفاس فيرمي ولا سيرفاس اوفرت. غادي ناخد واحد لا سيرفاس فيرمي اوفرت بحال هكا مثلا. غادي ناخد واحد المساحه صغيره هنايا، لان بحال شوف شنو درت لها، درت لها زوم كبرتها. هادي راه جيت صغيره. هنا كاينه لو بوين ام صافي. مثلا نديرو يعني هاد المساحه الصغيره المساحه ديالها دي دو اس، والمساحه ديال لا سيرفاس الكبيره هي اس. الوغ كاينه واحد الفيكتور مهمه غنحتاجوها هي الفيكتور دي اس. شوف معايا مزيان الفيكتور دي اس. شنو هي الفيكتور؟ كتسمى فيكتور سيرفاس اليمونتير. فيكتور سيرفاس اليمونتير.
إيليمونتير. ألوغ شنو كتساوي دي إس؟ هاد الفيكتور هادي كتساوي دي إس وهنا كندير أن. شكون هي أن؟ أن هي لا نورمال على دي إس العمودية، بحال دابا دي إس هي اليد ديالي، أن غادي تكون دايرة هكا، صافي؟ دونك بحال هكا أنا غادي ندير المقابلة متقطعة نقول أن. ألوغ لو شوا ديال أن دابا هادي هي داك دي إس، دي إس هي اليد ديالي، ألوغ أن ممكن نديرها هكا، ممكن نديرها للأسفل لتحت هكا، دونك أنا كنختار لوغيونطاسيون ديال أن، سوا الفوق سوا لتحت. مزيان، هادي هي الفيكتور دونك surface élémentaire ds فوق s فيكتور كتساوي ds n avec n هي لا نورمال على ds. ندوزو إلا كانت عندي surface fermée. إلا كانت عندي surface fermée مثلا عندي بحال دابا الكرة مثلا هادي surface fermée، غادي ناخد واحد لا surface هنا، طبيعة شوف معايا مزيان، راه إلا تما كتبان لك هنا قطعة، هادي راه ds راه ماشي قطعة، راه باقا ماشية ديك الجهة الأخرى صافي، يعني تخيل هنا عندك واحد المساحة صغيرة. بما ان هذه اون سيرفاس فيرمي الوغ دي اس دابا غادي نرسم ان غادي تكون عموديه، غتكون دايره بحال هكا، كتكون فيغ ليكستيريور، ها هي ان فيغ ليكستيريور. شوف معايا مزيان، الوغ الا كانت عندي ليكستيريور، الا كانت عندي اون سيرفاس فيرمي الوغ ان كنديريجيها ديما فيغ ليكستيريور، ديما تشوف ليكستيريور. وإلا كانت عندك سيرفاس اوفرت بحال هكا الوغ ان فيما بغيت انا اما نديرها للفوق ولا نختارها لتحت، دونك انا عندي لو شوا. دونك هذا هما لي سيرفاس ولا هادو هما لي يعني لي يعني الفيكتور دي الفيكتور سيرفاس اليمونتير. دونك دابا بعد ما تعرفنا على الفيكتور سيرفاس اليمونتير غادي نحاولوا نتعرفوا على لو فور. الوغ غادي ناخذ واحد لا سيرفاس هاني رسمتها وعندي هنا ان شون دو فيكتور جاي في هاد النقط، ممكن يكون هكا مثلا جاي هكا جاي هكا، المهم دايزه هكا كتختارق هذا هو، المهم في هاد النقطه في هاد النقطه في هاد النقطه الى اخره. غادي ناخذ في الاول واحد لا سيرفاس صغيره هنا دي اس، صافي هادي دي اس جايه فين في لو بوين، نقدر نسميها ان اسوسي او بوين، يعني هاد دي اس اسوسي او بوين يعني في النقطه ام بيجي وراها كاينه واحد المساحه صغيره دي اس. الوغ دابا بغيت نتعرف على لو فلو ديال من قبيله. شنو عطينا المثال؟ عطينا المثال ديال الماء، شكون هو الماء اللي جاي؟ هو يعني كنحسب الصبيب ديال الماء، دابا غنحسب انا الصبيب ديال من ديال لو فلو ديال اترافير هاد لا سيرفاس هادي، ça veut dire qu'il sort de cette surface، يعني لو فلو اللي كيخرج من هاد لا سيرفاس هادي. مزيان، اول حاجه باش نحسب انا لو فلو شنو كندير؟ كنقسم هاد المساحه الكبيره كنقسمها على مساحات صغيره دي اس بحال هكا، دي اس يعني في كل بلاصه كندير واحد المساحه صغيره دي اس. دابا انا شنو غادي ندير؟ غادي نحسب لو فلو ديال اللي كيخرج غير من هاد دي اس، صافي لو فلو ديال اللي كيخرج من دي اس. الوغ لو فلو اللي كيخرج من دي اس شوف معايا مزيان شنو كنسميه دي في، لو فلو كنرمز له في، شنو كيتسمى هذا؟ لو فلو élémentaire. الوغ شنو كيساوي لو فلو élémentaire؟ دابا انا اختاريت هاد دي اس هادي، هاد دي اس فين جات؟ جايه في النقطه ان، صافي بجوار النقطه ان، صافي دونك او فوازيناج ديالها. الوغ في هاد النقطه ان راه كاين الفيكتور مثلا الفيكتور جايه هكا، هادي غنسميها في النقطه ان، نقولوا انا جايه هكا. الوغ شنو كيساوي؟ كيساوي الفيكتور في النقطه ام سكالير دي اس، دي اس عاد درنا. الوغ لو فلو élémentaire qui traverse هاد لا سيرفاس الصغيره دي اس كيساوي اللي هو لو شون دو فيكتور في البوان ان فين جات ان جايه في دي اس، لحقاش دي اس كتسمى اسوسي او بوان ان سكالير دي اس جداء سلمي دي اس، صافي مزيان. شكون هي دي اس؟ كاملين كنعرفوا دي اس هي دي اس سكالير ان دي اس ان، دونك دي لو في الا بغيت نكتب بحال هكا كي بغينا نحسبوها صافي ان. شكون هي الدي اس؟ عاد درناها هي الدي اس ان، كنعرفو نحسبو الجداء السلمي. شنو هو ام سكالير ان؟ الجداء السلمي ديال و ان هو المنظم ديال في المنظم ديال ان في الكوسينيس ديال الزاويه بيناتهم. انا غادي ندير لكم دونك دي في هاد دي اس كتبقى هي دي اس، شنو كتجي هادي؟ المنظم ديال غادي نسميه
في المنظم ديال ان. المنظم ديال ان راه واحد، هذه كتسمى فيكتور اونيتير واحد في الكوس ديال الزاويه ما بين ماذا؟ ما بين ا و ان. دونك بحال هكا. دونك هذا هو لو فلو اليمون اليمون. دابا انا بغيت نحسب لو فلو ديال ا، ها هو لو فلو ديال ا اترافيغ لا سيرفاس كامله. انا ما بغيتش غير دي اس، نحسب لو فلو اللي كيخرج من لا سيرفاس كامله. الوغ شنو كندير؟ كندير بحال لاصوب، كندير هو لو فلو اللي كيخرج من هاد لا سيرفاس الصغيره زائد لو فلو اللي كيخرج من هاد لا سيرفاس الصغيره زائد لو فلو اللي كيخرج من هاد لا سيرفاس الصغيره زائد زائد زائد. دونك ملي كيكون عندي لا سون كنكتب لانتيغرال. الوغ شكون هو لو فلو؟ غادي نرمز له في سي لانتيغرال ديال دي في. كنكتب بحال هكا. شكون هو دي في؟ هو هذا. كنكتب لانتيغرال دوبل. علاش درت دوبل؟ باسكو هذه سي اون سيرفاس، لانه يجتاز ولا يخترق سيرفاس اس سيرفاس. الوغ الا كانت سيرفاس كنا كنديرو انتيغرال دوبل. الا كان فوليوم كدير تريبل، كدير 3 صافي تريبل. الا كان يعني غير واحد كدير غير انتيغرال واحد. دونك دي في. شكون هو دي في؟ ا ام سكالير دي اس. وهذا هو القاعده اللي غادي نخدم. Alors, le flux, c'est l'intégrale ديال دي في. شكون هو دي في؟ AM scalaire ds. AM, c'est le champ de vecteur A au point M. ds, c'est le vecteur surface élémentaire. Donc, هذه هي القاعدة. ودابا عاد غادي نتعرفوا على théorème de Gauss. دابا نتعرفوا على théorème de Gauss. Alors, هذه هي التيوريم. Donc, le flux sortant du champ électrostatique. Donc, on a d'abord le champ électrostatique. Le flux sortant du champ électrostatique créé par une distribution. Avec le choc, il peut créer il des charges ponctuelles ou une distribution volumique de charge ou la surface. Donc, je vais vous dire les distributions. Créée par une distribution à travers une surface qui se trouve fermée. Donc, la surface des se trouve fermée. La surface de Gauss est égale à la charge située à l'intérieur de la surface. كتساوي la charge اللي كاينه لداخل من لا سيرفاس ديفيزي مقسومه على ايبسيلون زيرو. دابا هذا النص ولا يعني ليونسي ديال تيوريم دو غوس. الوغ دابا غادي نكتبها ماتيماتيكمون. الوغ رياضيا شنو كنكتب؟ كنهضر على لو فلو ديال لو شون الكتروستاتيك. الوغ شنو هو لو فلو ديال لو شون الكتروستاتيك؟ نكتب بحال هكا لو فلو اللي كيخرج من واحد لا سيرفاس. كي داير هذاك لا سيرفاس فيرمي، ملي كنقول فيرمي كنزيد واحد الدويره بحال هكا. دونك ملي كنشوف هاد الدائره يعني لا سيرفاس ديالي راها فيرمي اس راها فيرمي. شنو كنا كتبنا؟ قبيله شنو كتبنا؟ كتبنا ا ان سكالير دي اس. اذا بلاص ا غادي نكتب او لو شون الكتروستاتيك هو كيلعب الدور ديالنا. او في النقطه ام سكالير دي اس شنو كتساوي؟ كتساوي لا شارج اللي كاينه داخل كتسمى كيو انتيريور. كيو انتيريور مقسومه على ايبسيلون زيرو. خلينا نعطيو غير باش نفهمو. دونك كتكون عندك واحد لا سيرفاس فيرمي. عندنا واحد لا سيرفاس فيرمي المهم تكون بلعه نسمي هذه سيرفاس فيرمي. هاد لا سيرفاس فيرمي كتسمى سيرفاس دو غوس. سيرفاس دو غوس حنا كنختارو صافي. ودابا عندي لو شون الكتروستاتيك راه كاين هنا. لو شون مثلا هنا، لو شون هنا، هنا لو شون الكتروستاتيك. الوغ لو فلو ديال لو شون اللي كيخرج من هاد لا سيرفاس فيرمي هادي هي لا سيرفاس فيرمي كتسمى سيرفاس دو غوس. الوغ لو فلو ديال او اللي كيخرج من هاد لا سيرفاس هذا هو لو فلو هو لانتيغرال. وهادي درت هاد الدائره علاش؟ لحقاش هاد لا سيرفاس ديالي فيرمي. او في النقطه ام سكالير دي اس شنو كتساوي؟ كيو انتيريور. شنو هي كيو انتيريور؟ هي لا شارج اللي كاينه لداخل هنا. مثلا الا كانت ما كايناش كاع لا شارج لداخل دونك غتكون زيرو، يعني زيرو على ايبسيلون زيرو زيرو دونك لو فلو غيكون زيرو. ولكن الا كانت لا شارج مثلا نديرو هاد البلاصه اللي كنلونها يعني مشارجين. الوغ شنو كندير؟ كنحسب هاد لا شارج اللي كاينه هنايا كنقسمها على ايبسيلون زيرو صافي. الوغ لو فلو اللي كيخرج من هاد لا سيرفاس فيرمي اللي كتسمى لا سيرفاس دو غوس لو فلو ديال من ديال او اللي هو هذا كتساوي كيو انتيريور سور ايبسيلون زيرو. كيو انتيريور هي لا شارج اللي كاينه لداخل من لا سيرفاس دو غوس مقسوم على ايبسيلون زيرو. دونك هادشي غادي توضح ان شاء الله في الحصه ديال التمارين. غادي نوضحوا هاد يعني التيوريم دو غوس. اول حاجه قبل ما نختم هذا الفيديو هذا
غادي نديرو فقط لي زيتاب. ملي غادي كيفاش غادي نابليكي التيوريم ديال غوس. اون 3 زيتاب. ليتاب 1 نحتاجهم في التمرين. شنو هي ليتاب 1؟ L'étape 1, c'est l'utilisation des symétries de la distribution. Les symétries. يعني كنقول les symétries شنو كنقصد؟ Les plans de symétrie, les plans d'antisymétrie, وحتى كنهضروا على l'invariance par rotation, l'invariance par translation. Alors, utilisation des symétries de la distribution. Alors, دابا هادشي انا غير غادي نكتبو لان ابخي يعني في الحصه ديال التمارين كل ايطاب غادي نتخيطيوها صافي. الوغ شنو الهدف ديالنا من هاد ليطاب الاولى ليتيليزاسيون ديال لي سيميتري؟ رجعوا لواحد لا فيديو راني كنت هضرت فيه على البلون سيميتري، لي بلون دونتي سيميتري، لانفاريونس بار روتاسيون، لانفاريونس بار ترانسلاسيون. دونك كاين 4 ديال الحوايج. الوغ الهدف ديالنا من ليتيليزاسيون ديال لي سيميتري هو نعرفوا او فين كتشوف لا ديريكسيون. Alors l'objectif من l'étape الأولى نعرفو direction de E. فين مع من ماشية فين هو الاتجاه ديال direction de E, le champ électrostatique. Aussi كاين بطبيعة الحال قلنا لي سيميتري كاينة فيها لي بلون سيميتري، لي بلون دو سيميتري، l'invariance par rotation, l'invariance par translation. Alors l'invariance par rotation, l'invariance par translation, l'objectif ديالها شنو؟ نقسيو لي فاريابل. كيفاش نقسي لي فاريابل؟ مثلا عندي او انا خدام بلي كوردوني كارتيزيان. شنو هما لي كوردوني كارتيزيان؟ عفوا اكس واي زد. الوغ او عندها علاقه باكس، عندها علاقه باي، عندها علاقه بزد. هذا لو شون الكتروستاتيك. Ça veut dire dépend de x, dépend de y, dépend de z. مثلا عن طريق l'invariance par rotation ou l'invariance par translation يمكن لي نقصي شي فاريابل. مثلا انا درت هاد لافاريونس نقدر نكتشف باللي او ما عندهاش علاقه بزد. سافو دير كو او كتعلق فقط باكس وباي، وممكن مثلا كاع نلقى او كتعلق فقط باكس. شنو المعنى ديال او كتعلق باكس؟ يعني ملي غادي نحسب انا او مثلا غادي نلقى 3 اكس كاري زائد 8 اكس مثلا. ها هي غير مثال هذا. سافو دير او ديبون سولمون دو اكس، عندها علاقه فقط باكس، عندها فاريابل واحد. الا كانت كتعلق باكس واي غادي يكونوا بجوج كاينين هنا. الا كانت كتعلق بهم ثلاثه غادي نلقاوهم هنا صافي في ليكسبرسيون ديالو. الوغ شكون اللي كيقصي لي الفاريابل؟ مثلا ثلاثه لي فاريابل ممكن يرجعوا جوج، ممكن يرجع واحد. الوغ اللي كيقصي لي هاد لي فاريابل هو لانفاريونس بار ترانسلاسيون و لانفاريونس بار روتاسيون صافي. دونك هذا هو لوبجيكتيف ديال هاد لي سيميتري. كذلك حتى في لي كوردوني ممكن في لي كوردوني الا استخدمت لي كوردوني سيلندريك ولا سفيريك. لي كوردوني سيلندريك كاينين رو ياك في زد، هادو هما لي كوردوني سيلندريك. انا ما غاديش نخدم رو، ما غاديش نخدم في، بلاصه رو غادي نكتب ار وبلاصه في غادي نكتب تيتا والزد هي زد صافي. غير انا عوضت بلاصه رو كتبت ار بلاصه في كتبت تيتا. الوغ هادو لي كوردوني سيلندريك. الوغ مثلا او تقدر تكون عندها علاقه بين ثلاثه، يعني او كتعلق بار وتيتا وزد، ولكن عن طريق لانفاريونس بار روتاسيون و لانفاريونس بار ترانسلاسيون نقدر نقصي دو فاريابل، نقدر نقصي واحد. دونك هذا هو لوبجيكتيف ديال لانفاريونس. اذا هذه هي ليطاب الاولى. ليطاب الثانيه étape numéro 2 choix de la surface de Gauss. انا خصني نختار لا سيرفاس دو غوس. انا غادي نخليها هكا في زيكزيرسيس غنفهموها. شوا دو لا سيرفاس دو غوس صافي. اذا انا كنختار لا سيرفاس دو غوس. بطبيعه الحال الشرط خصها تكون لا سيرفاس دو غوس فيرمي وكدوز من داك النقطه. مثلا هو قال لي حسب لو شون الكتروستاتيك في واحد النقطه سميتها ان. اذا انا ملي غادي ندير لا سيرفاس دو غوس خصها تكون فيرمي هكا، المهم تكون بلعه وخصها تكون كدوز من ان صافي. الوغ خصها تكون فيرمي كي باس هي باسون بار ان، باسون بار ان صافي. ولا ندير باسون بار ان صافي. الوغ غادي ليطاب 2 ايطاب نيميرو 3 صافي. ليطاب نيميرو 3 هو نابليكيو التيوريم دو غوس. ابليكاسيون تيوريم دو غوس، ابليكاسيون يعني التطبيق ديال التيوريم دو غوس اللي شفناها يعني هذه شويه. دونك ابليكاسيون دو تيوريم دو غوس. دونك هادو هما لي زيتاب اللي غادي نستعملهم في التمارين. دونك نتوما عقلوا لي هادو
ابخي ان شاء الله في التمارين غادي نفهموا كل ايتاب كيفاش غادي نتعامل معاه، كيفاش نتعامل مع ليطاب الاولى، ليطاب الثانيه، وليطاب الثالثه. اذا شكرا لكم على المتابعه، وان شاء الله غنتلاقاو في الفيديو الجاي مع التمارين لي زيكزارسيس ديال تيوريم دو غوس، وان شاء الله غادي يكونوا مفهومين باذن الله. فنتمنى لكم حتى عيد، وما تنساوش الخدمه في الدار ما تقلش، وحظ سعيد.